بسم الله الرحمن الرحيم. في محاضرة جديدة من مادة التغذية الرياضية Sport Nutrition لطالبات وطلاب المستوى الثالث قسم التغذية السريرية بجامعة الأزهر، نقدم اليوم الجزء الثالث من الوحدة السابعة بعنوان Water and Electrolytes، الماء والأملاح المعدنية. This heavily favored Olympic marathoner was unable to finish the race, which was held in hot and humid conditions. هذه الرياضية الأولمبية لا تستطيع أن تكمل السباق نظرا لأنها فقدت كمية هائلة من السوائل، وأيضا حدث لديها اعتلال في نسبة التوازن بين كمية الأملاح المعدنية داخل وخارج الخلايا، وهذا نتيجة وجود السباق في درجة حرارة مرتفعة جدا وأيضا درجة رطوبة مرتفعة جدا. Hypohydration and Rehydration in core temperature. كيف تحدث عملية فقدان السوائل أي الجفاف، وكيف يتم إعادة وتروية الجسم Rehydration حينما ترتفع درجة حرارة الجسم. Dehydrations or moving to state of hypohydration as a result of fluid loss can have an adverse impact on core temperature and ultimately on exercise performance. ما يحدث هو أن نتيجة النشاط الرياضي ونتيجة التمارين الرياضية يحدث انخفاض في نسبة السوائل الموجودة في الجسم، والتي تؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم. Hypovolemia: when there is a loss of body water, the majority of the water comes initially from the extracellular fluid, especially from the plasma. Therefore, as body water is lost through a heavy sweating, there is a gradual loss of blood volume, a condition known as hypovolemia. ما يحدث هو فقدان للسوائل الموجودة في الإكستراسيلولار فلويد، وتأتي غالبا من كمية السوائل الموجودة في الدورة الدموية. لذلك أي فقدان في السوائل أو التعرق الزائد إنما يؤثر على كمية السوائل التي تمر في الدورة الدموية. Because sweat is hypotonic in relation to blood, fewer electrolytes and other solutes are lost in sweets in proportion to the amount of water lost. In this case, the plasma that remains is more concentrated and its osmolarity increases. فقدان كمية كبيرة من السوائل يناسبها تماما كمية من السوائل أو كمية من الماء فقدت من داخل البلازما. إذا كمية التعرق تساوي كمية الفقد التي حدثت في البلازما. في هذه الحالة ترتفع نسبة الأملاح المعدنية وترتفع نسبة التراكيز الموجودة داخل البلازما، وهذا يرفع من الضغط الأسموزي داخل الدورة الدموية. Both of these conditions may adversely affect thermoregulation and exercise performance. هذه الحالتين سوف تؤثر بالتأكيد على التوازن الحراري للجسم وأيضا على الأداء الرياضي. The main function of blood flow is to deliver oxygen-laden blood to tissues, and the needs for oxygen delivery is greatly increased during exercise, particularly in the exercising muscles. الدورة الدموية هدفها الأساسي إيصال الأكسجين إلى أنسجة الجسم المختلفة، وأهم هذه الأنسجة خلال التمرين الرياضي هي العضلات التي تقوم بأداء الأنشطة الرياضية. Blood flow also helps to control body temperature, and this thermoregulation function is used to a greater extent during exercise in the heat. ما يحدث أيضا هو أن هذا السريان للدورة الدموية يعمل على معادلة درجة الحرارة ويخفض درجة الحرارة الناتجة من الأنشطة الرياضية. A finite and relatively small amounts of blood is available to fulfill both these functions, and exercise in the heat sets up a competition for these limited sources. الجسم يستطيع أن يؤدي إلى حد ما بهذه الوظائف المعتلة، ولكن عند حد ما وارتفاع درجة حرارة الجو أكثر وارتفاع درجة حرارة الجسم أكثر سوف يتوقف الجسم عن القدرة على استمرار التمرين الرياضي.
The situation gradually becomes worse as the athlete dehydrates because total blood volume continues to decline. تصبح الحالة أكثر سوءا مع انخفاض نسبة الدورة الدموية أو نسبة السوائل في الدورة الدموية. A state of hypohydration will result in an increased core temperature during exercise in the heat and even in normal ambient conditions. هنا ما يحدث أن درجة حرارة الجسم الداخلية سوف ترتفع نتيجة أداء التمرين الرياضي، سواء كان الجو لطيف أو حتى كان الجو بدرجة حرارة مرتفعة. The greater the increase in temperature، كل ما ارتفعت درجة الحرارة أكثر كل ما ارتفعت درجة حرارة الجسم أكثر. It's estimated that for every 1% of body weight that is lost as water, core temperature will be elevated 1 degree of Celsius. بمعنى أن كل 1% فقدان من الجسم على هيئة ماء هنالك ارتفاع في درجة حرارة الجسم الداخلية أو درجة حرارة الجسم الكامنة بدرجة مئوية بدرجة واحدة سيليزية أو إلى 25% درجة سيليزية. هذا ارتفاع كبير في درجة الحرارة. The hypohydrated athletes will experience a decrease in whole body sweat ingress and decrease in skin blood flow. كلما كانت كمية التعرق أكبر كلما كان هنالك فقد للسوائل أكثر، هذا يؤدي إلى هايبوفوليميا، هذا يقلل من وصول الدم مرة أخرى وكمية السوائل مرة أخرى إلى الجسم إلى الجلد، والتي أيضا تؤدي إلى انخفاض كمية التعرق مما يؤدي إلى رفع درجة الحرارة أكبر وأكبر. هذا يؤدي إلى عدم قدرة الجسم على معادلة درجة الحرارة نتيجة فقدان كمية كبيرة جدا من السوائل الموجودة في الدورة الدموية، which can substantially narrow the two main avenues of heat loss. In addition to the declining blood volume, fluid loss may also adversely affect body temperature through the increase in osmolarity of the blood. ما يحدث هو أيضا يؤثر على درجة حرارة الجسم وتؤثر على قدرة الجسم بتوزيع درجة الحرارة من خلال رفع درجة الأوزمولارية أو رفع درجة الضغط الأسموزي في الدورة الدموية. The portion of the brain that controls the body's thermoregulatory responses in the hypothalamus. The blood becoming hypertonic may have a direct effect on the cells in this region of the brain and their ability to maintain body temperature. The worst case scenario of the increase in core temperature and deteriorating thermoregulatory control is hyperthermia, which may lead to coma and death. heat stroke، هذه تسمى ضربة الشمس. حينما استمرت التمرين الرياضي أو استمر النشاط الرياضي في درجة حرارة مرتفعة ينخفض كمية التعرق من الجسم، هذه سوف تؤدي إلى هايبرثيرميا، ارتفاع درجة حرارة الجسم الداخلية أو الحرارة الكامنة، مما يؤدي إلى فقدان للوعي وأيضا ممكن أن يؤدي إلى ديث، هذا نتيجة انخفاض نسبة السوائل الموجودة في الدورة الدموية. Some athletes manipulate fluid intake and fluid balance in an effort to make weight. الآن في جزء من الرياضيين ممكن أنه يستعمل كمية كبيرة من السوائل هذا لأجل اكتساب الوزن. For example, wrestlers may restrict fluid and food intake while engaging in excessive exercise, wearing clothing while exercising that increases body temperature and sweating and taking diuretics. كثير من الرياضيين ممكن يقلل من تناول السوائل لأجل خفض الوزن، بالأخص لاعبي كمال الأجسام أو لاعبي الملاكمة أو لاعبي المصارعة، تفرق معهم جزيئات من الأوزان أو جزيئات من الجرامات. بهذه الحالة ينافس في درجة أقل سهولة أكثر سهولة بالنسبة له، لذلك قد يضطر هذا الرياضي إلى
التعرق بكثرة وأداء أنشطة رياضية كبيرة جدا قبل التوزين للتمرين الرياضي أو المنافسة الرياضية، وقد يضطر في هذه الحالة أيضا أن يأخذ بعض الأدوية التي تعمل كمدرات للبول والتي تقلل من نسبة السوائل في الجسم. طبعا هذا خطير جدا بالنسبة لكل الرياضات. while the goal may be weight loss through dehydration, the result may be hyperthermia. هذا ممكن يؤدي إلى hyperthermia. Tragically, some wrestlers have died from hyperthermia because of these practices. كثير من المصارعين وكثير من الرياضيين تعرضوا للوفاة نتيجة اتباع هذا التكتيك الخاطئ. Electrolyte loss during exercise. Sweat contains the electrolyte sodium, potassium, and chlorine. Small amounts of minerals such as iron, calcium, and magnesium, and trace amounts of urea, uric acid, ammonia, and lactate. إذا العرق بيحتوي كمية كبيرة جدا من الأملاح، أشهرها على الإطلاق الصوديوم والبوتاسيوم والكلورايد، ويحتوي أيضا بعض المركبات الأخرى أو بعض المعادن الأخرى مثل الحديد، الكالسيوم والمغنيسيوم، وبعض المركبات مثل اليوريا واليوريك أسيد والأمونيا واللاكتات. لكن أكثر الأملاح انتشارا هي الصوديوم، البوتاسيوم، والكلورايد، وبالأخص الكلورايد لأنه جزء أساسي في وظائف الغدد العرقية والتي تساعد في إفراز العرق. Of this, sodium is present in the largest amount during light sweatings. Sodium and chloride are reabsorbed from tubules of sweat glands and are not lost in large amount. حينما تكون كمية التعرق خفيفة والإجهاد قليل جدا، فإن كمية الصوديوم التي يتم إخراجها من الغدد العرقية يعاد امتصاصها من خلال السويتنج تيوبيولز، والتي يعاد استعمال هذه الصوديوم والكلورايد مرة أخرى. هذا في حال كان هنالك كمية من التعرق بسيطة. This rate and amounts of sodium loss typically does not pose a problem for athletes if the exercise duration is not over an hour or two. في هذه الحالة حينما تكون لدينا نسبة الأنشطة الرياضية أو المدة للأنشطة الرياضية تتراوح ما بين ساعة إلى 2، بهذه الحالة ليس هنالك فقدان كبير جدا للصوديوم. During exercise lasting less than 2 hours, the athletes would not to pay more attention to fluid replacement to address the water loss through sweating than to sodium replacements. هنا في حال كان النشاط الرياضي أقل من 2 ساعات، الهدف الأساسي في هذه الحالة هي تعويض فقدان السوائل وليس النظر لتعويض الصوديوم. المهم هنا تعويض السوائل دون النظر ودون الاهتمام لنسبة الصوديوم المفقودة، لأن كمية كبيرة جدا من الصوديوم يتم إعادة امتصاصها، وأيضا كمية قليلة يتم إخراجها مع التعرق. Water works well as a fluid replacement beverage under these conditions. The duration is short enough that excessive electrolytes loss is not likely, and therefore electrolytes replacement is not a priority. The duration of activity is also within the range that endogenous carbohydrate, muscle and liver glycogen stores are not likely to be depleted, so the inclusion of carbohydrate in the beverage for exercise of this duration is likely not unnecessary. إذا كان وقت التمرين قصير جدا، تناول كمية من المشروبات التي تحتوي على الكربوهيدرات أو التي تحتوي على الأملاح ليست بذات أهمية، نظرا لأن الجسم قادر على تعويض كمية الكربوهيدرات التي فقدت من خلال الجلايكوليسيس أو من خلال الجلايكوجينوليسيس أو حتى من خلال الجلوكونيوجينيسيس. Consumption of beverages that do contain carbohydrate and electrolytes are not likely to pose any problem for athletes. في مثل هذه ممكن أنها ما تسبب بعض الفوائد الكبيرة، ولكن تناولها لا يسبب الضرر. More than 2 hours of conditioned exercise typically marks the transition when the use of fluids that contain sodium and carbohydrate becomes appropriate, and
As explained earlier, it's possible for athletes engaged in a prolonged moderate to high intensity exercise in hot environment to sustain sweat rates of 1 liter to over 2 liters per hour, resulting in substantial sodium loss حوالي 1.5 إلى 3 جرام بير اور. إذا كان هنالك اندماج في النشاط الرياضي بنشاط رياضي قوي أو متوسط القوة بهذه وفي درجة حرارة مرتفعة جدا، هنا يتوقع أن يفقد من السوائل تقريبا من 1 لتر إلى 2 لتر، وكل 1 لتر يفقد من الماء يفقد مقابلها 1.5 جرام من الصوديوم. In such cases, sodium replacement should begin during exercise by including sodium in beverages or eating salty tasting snacks. هنا من النقاط المهمة جدا المشروبات التي يجب أن يتناولها هذا الرياضي يجب أن تحوي بداخلها الكمية الملائمة من الصوديوم والتي تعمل على تعويض كمية الصوديوم التي فقدت من خلال الجسم. إذن هنا نقطة مهمة جدا، حينما يكون مستوى النشاط الرياضي قوي جدا أو متوسط القوة وهنالك فقدان كبير للسوائل من خلال التعرق، يجب تعويض السوائل بالإضافة إلى تعويض الصوديوم. The addition of sodium may also encourage greater voluntary drinking and may aid in the uptake of water from a small intestine. أيضا تناول كمية أكبر من الصوديوم هذا يشجع على تناول كمية أكبر من الماء وبالتالي الاستفادة على امتصاص أكبر كمية من خلال small intestine. Athletes that train and compete at this distance and duration should experiment during training to determine the needs for sodium and carbohydrate replacement during exercise. الرياضي الذي يؤدي لمسافات طويلة ولوقت طويل من الأنشطة الرياضية يجب أن يقدر لنفسه كمية الصوديوم والكربوهيدرات التي يحتاجها خلال النشاط الرياضي. One strategy for sodium replacement during a prolonged exercise when there are large sodium losses through sweetenings is the use of sodium supplements in the form of salt tablet. في بعض الأحيان يضطر الرياضي لتناول حبوب ملحية حتى يعوض نسبة الصوديوم التي يفقدها. Triathletes competing in Ironman length events may be exercising vigorously in thermally challenging environment for 8 to 12 hours or more. بعض أنواع الرياضات والتي تعتمد على تنوع الألعاب الرياضية والتي تستمر هذه المنافسة من 8 ساعات إلى 12 ساعة وفي درجة حرارة مرتفعة، مثل هذه الألعاب الرياضية ممكن أن تؤدي إلى فقدان كمية هائلة من السوائل وأيضا من الصوديوم. As these athletes have become aware of the danger of hyponatremia that may occur in these events, some have attempted to counter the sodium loss by consuming it in the more concentrated form of salt tablets. A number of commercial products are marketed for this purposes. Example include lava salts and succeed. بعض الأدوية أو بعض المستحضرات يتم إعدادها بشكل مخصوص لتعويض الجسم في الصوديوم نتيجة للهايبوناتريميا التي تحدث لدى الرياضي. 1 جرام كبسول of succeed contain 314 ملغ of sodium and 21 ملغ of potassium with the recommended dose of not more than 2 capsules per hour. هذه كبسولة واحدة تحتوي على نسبة محددة من البوتاسيوم ومن الصوديوم بحيث لا تتجاوز هذه الكمية حبتين يوميا أو حبتين للساعة الواحدة بناء على طبيعة النشاط الرياضي الذي يقوم به هذا الرياضي وبناء على كمية التعرق وعلى درجة حرارة الجو وطول فترة التمرين الرياضي. Exercise-related muscle cramping. It has long been believed that such cramping is due to dehydration, changes in electrolyte concentration, or both.
إذا هنالك اعتقاد وإيمان كامل بأن مثل هذا التغير أو مثل هذه الآلام التي تحدث في العضلات تكون إنما نتيجة الجفاف أو نتيجة تغير توازن الأملاح المعدنية أو كلاهما. May be a result of non-nutritional causes, lack of stretching, heat cramps, total body cramping when exercising in the heat, may be a result of rapid and large fluid and sodium losses. Individualized plan for sodium and fluid during and after exercise is needed. إذن مهم جدا معادلة كمية الأملاح التي تفقد في كل مرة، وأن يتعود الرياضي على الكمية التي يجب أن يكون بحاجة لها في التمرين الرياضي التالي. هذه تأتي مع الخبرة ومع التعود. Monitoring hydration status. كيف يمكن لنا أن نراقب حالة الإماهة في الجسم أو اكتساب الجسم للسوائل أو المحافظة على توازن السوائل في الجسم؟ النقطة الأولى من خلال radioactive method. This method, while accurate, is expensive and time consuming, requiring training personnel and not suitable for daily monitoring. هذه تعتبر فعالة جدا radioactive methods من خلال استعمال النظائر يمكن للجسم أن يحسب من خلالها كمية الصوديوم التي تفقد، لكنها تحتاج إلى وقت وتحتاج إلى أفراد مدربين، ولكنها غير ملائمة للتمرين اليومي أو للمراقبة اليومية، مع ذلك هي مكلفة جدا. الطريقة الثانية هي a second method of testing fluid balance involve measuring plasma solutes من خلال مراقبة تركيز الأملاح الموجودة في الدورة الدموية. This method is also not very practical or desirable for frequent monitoring because of time, expensive and necessity for drawing blood, but it is often used in research setting. من النقاط المهمة جدا هنا أن مراقبة كمية الأملاح الموجودة في الدم هي ليست عملية نظرا للإجراءات الكثيرة التي تحيط بهذه الخطوة. When an individual becomes hypohydrated, the amount of urine produced is often lower than usual due to water conservation by the body. حينما يكون هنالك حالة من الجفاف وفقدان للماء من خلال التعرق، كمية اليورين التي يصنعها الجسم تعتبر قليلة جدا، نظرا أن الجسم يحافظ على كل السوائل التي توجد داخل الجسم للمحافظة على الضغط الأسموزي داخل الدورة الدموية والمحافظة على وظائف القلب بالصورة السليمة. 24 hour urine collections can easily measure volume, but this can be a time consuming and unpleasant task and one that is not practical for an athlete to perform on a regular basis. However, in the hypohydrated individual, the urine also has a higher specific gravity concentration of particles, higher osmolarity and darker colors. إذا تم استعمال مثل هذه الطريقة، الأفراد الرياضيين الذين حدثت لديهم حالة من الجفاف سوف تكون لديهم عينة البول أو اليورين كثيفة جدا، لديها تراكيز عالية جدا في البارتيكلز أو السوليوتس، higher in osmolarity نسبة التركيز عالية جدا، وداركر in color درجة اللون فيها داكنة جدا. urine specific gravity يجب أن تكون أقل من 1.2%، and urine osmolarity لازم يكون أقل من 700 ملي أوزمول لكل كيلوغرام are considered consistent with euhydration. إذا كان هذه الحالة أقل بهذه الأرقام أو بهذه النسب، معنى كلام أن الجسم في حالة من التوازن المائي. Observation of urine is more subjective and may not be as precise as laboratory measure, but is a more practical approach that can be easily conducted whenever the athletes urinate. Armstrong has suggested the use of urine color scale to estimate the degree of hypohydration. Although it lacks precision, urine color may be an easy practical marker that an athlete can use in conjunction with other markers to assess
Hypohydration status. إذا هذه تعتبر من الوسائل المساعدة والعملية جدا لمعرفة التوازن المائي في الجسم، وهل هنالك جفاف أو لا يوجد هنالك جفاف. ما يحدث هو أن لون البول يعطينا إلى أي حد يوجد تركيز في السوليوتس أو في الأملاح المعدنية في هذه العينة، طبعا بالإضافة إلى بعض المؤشرات الأخرى. Urine color may be affected by diet, consumptions of beets, dietary supplements, a medication and these reduce the accuracy of color test. نتيجة لتأثر لون عينة البول بالأطعمة والأدوية وبعض المكملات الغذائية، هنا لا تعتبر دقيقة بشكل فعال. Weight loss that occurs as a result of a single exercise bout is likely due to fluid loss. Thus, changes in body weight can be used as a marker of short-term fluid loss and as a benchmark of subsequent rehydration. إذا من النقاط المهمة جدا فقدان السوائل يعتبر من العلامات التي تؤدي إلى الويت لوس بالمراحل المبكرة. هذا هو التوازن المائي الذي يحدث داخل الجسم والذي يتأثر مباشرة بعدد من الهرمونات وبصورة كبيرة. الأول هو عبارة عن تناول الماء في رقم 1 fluid intake is low، عدم تناول كمية ملائمة من الماء. ما يحدث بعد ذلك blood volume decreases and the osmotic pressure increases. إذا زادت كمية الضغط الأسموزي وانخفضت نسبة السوائل الموجودة في الدورة الدموية. هذا يتجه مباشرة إلى الهيبوثالاموس، وهنالك توجد بعض المستقبلات receptors in hypothalamus تؤدي وبصورة كبيرة إلى ومن خلال البوستيريور بيتيوتري جلاند إلى إخراج الأنتيديوريتيك هرمون الفاسوبريسين. هذا الهرمون وظيفته الأساسية هي زيادة كمية السوائل الموجودة في الدورة الدموية وإيقاف خروج السوائل عن طريق اليورين أو عن طريق الكدني. إذا في رقم 3 غالبا بعدها إلى الدورة الرابعة يحدث لدينا collecting ducts become more permeable. هنا تصبح نفاذية collecting duct أو القنوات الجامعة أكثر نفاذية، مما تعمل على إعادة كمية كبيرة جدا من السوائل إلى الدورة الدموية مرة أخرى. water reabsorption increases، ولما بتزيد كمية water reabsorption بتزيد كمية السوائل الموجودة في الدورة الدموية. blood volume increases and osmotic pressure decreases. هنا ترجع الدورة الدموية إلى حالتها الطبيعية وينخفض الضغط الأسموزي، وهذا يؤثر في البوستيريور بيتيوتري جلاند من خلال خفض إنتاج الأنتيديوريتيك هرمون أو الفاسوبريسين مرة أخرى. هذه حالة التوازن التي تحدث في الجسم. مع انخفاض كمية السوائل ينشط هذا الهرمون، ومع رجوع كمية السوائل إلى وضعها الطبيعي في الدورة الدموية ينخفض نشاط هذا الهرمون. Monitoring hydration status، كيف يتم مراقبة حالة الإماهة أو التوازن المائي في الجسم. Precise measurement isotope dilution plasma osmolarity 24 hour urine collection expensive time consuming and or require laboratory equipment. هذه الأدوات أو هذه الوسائل تعتبر دقيقة لكنها تأخذ وقت أكثر، وهي بحاجة إلى أدوات معملية كثيرة جدا. النقطة الثانية التي يمكن أن تكون أسهل قليلا الurine analysis measurement of specific gravity and osmolarity subjective analysis of urine color practical less expensive and or reasonable accurate أقل في الجودة والكفاءة لكنها تعتبر ملائمة جدا نظرا لسهولة الحصول على هذه النتائج. accurate changes in blood and body weight، كل 1 لتر يفقد من of water loss
تقريبا يساوي 1 كيلوغرام فقدان من الجسم. tracking daily weight tracking per and post exercise weight. كيف يمكن أن نقدر كمية الفقد التي حدثت في السوائل؟ هو أن نأخذ الميزان قبل بدء التمرين ونأخذ الميزان بعد نهاية التمرين. Not recommended for use with those struggling with disordered eating. Simple hydration assessment tool, weight loss, thirst and urine. أفضل طريقة لمراقبة التوازن المائي في الجسم من خلال الويت لوس، كمية الفقد في الوزن، الثيرست العطش، وأيضا اليورين كلر لون البول، وإلى أي حد وصل في الدكانة أو أن يكون فاتحا. هذا يؤثر بشكل كبير على مستوى الهيدريشن. هذا هو اليورين كلر تشارت. كلما كان هنالك لون أكثر داكنا إلى الأسفل عند رقم 8، هذا يدل على أن نسبة التراكيز مرتفعة جدا، وأن مستوى الجاذبية به أيضا تعتبر عالية جدا نظرا لارتفاع معدل الأملاح المعدنية وانخفاض نسبة السوائل في هذا اليورين. في دراسة في عام 2005 قدمت لنا بعض النتائج المهمة جدا حول مستوى الهيدريشن. have suggested a simple logical approach using a combination of factor thirst, body weight loss and dark urine color. هذه العوامل الثلاثة تصف لنا حالة الهيدريشن. The presence of any one of these factors may not provide sufficient evidence of inadequate hydration, but there is increasing probability with the overlap of two or all three factors. هذه العوامل متشابكة جدا ومتداخلة جدا. عامل واحد منها قد لا يعطينا دلائل كافية، لكن وجود العوامل الثلاثة تعطينا دلالة كافية على مستوى الهيدريشن. وجود عاملين منهم يدل أيضا على درجة متقدمة من الديهيدريشن. Each morning athletes need to evaluate whether they are thirsty. يجب في كل صباح أن يقدر هل لديه عطش. Their urine is dark yellow and their body weight is noticeably lower than the previous morning. هل لديه فقدان في الوزن عما كان في اليوم السابق. If one of these conditions is present, then they may be hypohydrated. إذا كانت واحدة من هذه العلامات موجودة، احتمال أن يكون لديه حالة من الhypohydration. If two conditions are present, there is likely they are hypohydrated. إذا كان هنالك عاملين من العوامل الثلاثة موجودة، فهذا يدل على أنه في درجة كبيرة من الhypohydration. If all three conditions are present, then it's very likely they are hypohydrated. Rehydration strategies can then. إذن في هذه الحالة ممكن أن يبدأ في إذا كانت لديه العوامل الثلاثة موجودة، فهذه دلالة كاملة على أن لدى هذا الرياضي درجة عالية من الهايبوهيدريشن. هذه الخطوات المتشابكة الثلاثة. الأولى هي عبارة عن W وهي weight loss daily، اليو وهي عبارة عن urine color، والثيرست اللي هي عبارة عن حرف التي. إذا تواجدت الثلاثة مع بعضهم البعض بالنقطة المنتصف في نقطة التركيز very likely، معنى الكلام أن لديه بالتأكيد hypohydration. إذا كان موجود عاملين فقط فهو احتمال عالي أن يكون لديه hypohydration، وإذا كان لديه واحدة احتمال أن يكون لديه مؤشر من الهايبوهيدريشن. إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المحاضرة. شكرا لكم وشكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.